الصباغة عرفت تطور كبير ودخلت عليها تقنيات كثيرة. فقرة صيحات الديكور اليوم غادي نتعرفوا على الصباغة اللي كتعتمد على مواد أولية خالية من مشتقات البترول، كتحترم البيئة والصحة، اقتصادية وما فيهاش الريحة. اليوم غادي نحاولوا نشوفوا بعض المستجدات ديال الديكور اللي هما معروفين على الصعيد العالمي، وهما صباغات اللي هما مائية اللي ما فيهاش الريحة، اللي نذكروا على سبيل المثال فيهم الصباغات الرخامية. وهاد الصباغات الرخامية هما على سبيل المثال عندنا العنبرة اللي كنديروها في الصالونات ولا كنديروها في لي سيجور. On peut obtenir des effets de laiton poli, de laiton vieilli, de laiton oxydé, de cuivre oxydé, de cuivre poli, d'or poli, d'or oxydé, de chrome. Alors vraiment avec tous ces effets, on peut vraiment faire tout ce qu'on veut, que ça soit sur du bois, sur du métal, du plastique, du verre, de l'aluminium. On peut vraiment tout faire. La seule limite, c'est l'imagination. هذه الفيلا هذه عام هذه باش لقيناها في شهر 10 2016. لقيناها مكرفسه بزاف، في حاله مكرفسه بزاف، وكانت في اللون الاحمر ديال مراكش. وفضل مسيو و مدام داروا مجهود كبير باش رجعوها قدوها وصايبوها مزيان. ومرحبا بكم باش تشوفوها عندنا دابا اليوم ان شاء الله. هذه لونطري كيقولوا لها لو جاردان ديفير، كيروحوا فيها وقت البرد وكيتشمشوا فيها وكيشربوا فيها قهوه مع الشمس عاطيه الفاس وكيرتاحوا فيها. الإبداع والحفاظ على البيئة ما كيطلبوش وسائل كبيرة. في صيحات الديكور ديال اليوم غادي نتعرفوا على لي ديزاينر اللي تبناو مقاربة بيئية باش يشجعوا الإبداع بمواد بسيطة بحال البلاستيك والملابس المستعملة لتأسيس البيوت وتزيينها. جينا المغرب اون فاكونس مع تيبو اسوسيي ديالي، وجبتنا ثقافة مغربية انسبيريتنا بزاف، هكا خدمنا في المغرب. لي كرياسيون ديالي كنخدمهم باش شنو كنشوف في الطريق، كنبري نخلط لي ماتا اوريجينال، وهكا اللي كان هول ادوات يوميه الى ديكورات. الصباغات ذات تأثيرات زخرفية تمنح الغرفة أو قطاع الأثاث طابعا ناعما أو جريئا بزيادة إضاءته أو الحد منها، وتعطي هذه الصباغات عدة إمكانيات لتزيين من تأثير براق معدني أو بلمسة جلد تمساح. كل شيء ممكن لخلق تأثير حسب الطلب. اليوم غادي نحاولوا نشوفوا بعض المستجدات ديال الديكور اللي هما معروفين على الصعيد العالمي، وهما صباغات اللي هما مائية اللي ما فيهاش الريحة، اللي نذكروا على سبيل المثال فيهم الصباغات الرخامية. وهاد الصباغات الرخامية هما على سبيل المثال عندنا العنبرة اللي كنديروها في الصالونات ولا كنديروها في لي سيجور اللي عندها واحد الشكل رخامي، بالإضافة إلى صباغات اللي كنسميوها السيكو قصور اللي كنديروها في الحمامات وكنديروها في المطابخ، بالإضافة إلى الواجهات عنده واحد المقاومة عالية للبخار، بالإضافة إلى الواجهات. وكاين الشكل الثالث اللي هو كنديرو في الأرضيات اللي كنسميوه ديكوسول، اللي هو عنده واحد المقاومة حتى للمشي وكيدار في الأرضيات عند الزليج على سبيل المثال. وتعطي هذه التقنية اليوم اختيارات كثيرة من حيث طريقة التطبيق البسيط أو المواد الأولية المستعملة المتنوعة. إذا ما نساوش بالطبع غرف الأطفال اللي هم عندهم صباغة خاصة اللي هي ديكو كيتس، اللي هي صباغة مغناطيسية اللي كتمكن لهم يلصقوا العيار. وكذلك هناك منتوج الثاني هو الديكو كري اللي كيمكن لهم يكتبوا بالطباشير وسهل الغسل. هادو كلهم منتوجات اللي هما بالإضاءة كيعطيونا واحد رونق جميل وجو دافئ وعصري للبيوت ديالكم. اتصلنا بخبير في الصباغة ذات التأثير الزخرفي لمعرفة المزيد عنها وكيفية تطبيقها. Donc là je vais vous présenter l'effet rouille. Donc on va travailler sur du MDF classique tout simple et on va lui apporter une vraie valeur ajoutée. Donc pour commencer, on va mettre la base. Donc c'est une base à l'eau. Donc on l'applique au pinceau. On peut aussi l'appliquer au rouleau sur des plus grandes surfaces.
Faut pas hésiter à en mettre une belle épaisseur. Donc là, après avoir laissé sécher pendant une vingtaine de minutes la première couche de fond, on va appliquer le réactif, ce qui va nous faire la réaction chimique et ce qui va nous faire développer la rouille. Alors une fois qu'on a appliqué notre actif, on va laisser sécher entre 1 heure et 2 heures. Et après, une fois que c'est sec, on obtient ce résultat-là. Donc là, on a la réaction une fois sec et ici, une fois le vernis appliqué. Donc on applique une couche de fixateur, ce qui va nous permettre de fixer la rouille et de la bloquer. Et après, on applique une couche de vernis. تعطي الصباغات ذات التأثير الزخرفي الشخصية للمنزل، وهي مثالية لتنفيذ ديكور خاص، ومن مميزاتها أنها تطبق على كل المواد حتى تلك المصابة بكسر أو تلف، شيء الذي يجعل منها الصباغة المثالية لإخفاء العيوب. On peut obtenir des effets de laiton poli, de laiton vieilli, de laiton oxydé, de cuivre oxydé, de cuivre poli, d'or poli, d'or oxydé, de chrome. Alors vraiment avec tous ces effets, on peut vraiment faire tout ce qu'on veut, que ce soit sur du bois, sur du métal, du plastique, du verre, de l'aluminium. On peut vraiment tout faire. La seule limite, c'est l'imagination. هناك بعض التأثيرات يمكن تطبيقها بطريقة بسيطة في المنزل، في حين يجب اللجوء إلى مهني في الصباغة لتطبيق تأثيرات أكثر تعقيداً. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيلا اوسيان في الدار البيضاء اللي كتواجد في منطقه عين دياب. هذه الفيلا هذه عام هذه باش لقيناها في شهر 10 2016. لقيناها مكرفسه بزاف، في حاله مكرفسه بزاف، وكانت في اللون الاحمر ديال مراكش. وفضل مسيو لي مدام داروا مجهود كبير باش رجعوها قدوها وصايبوها مزيان، ومرحبا بكم باش تشوفوها عندنا دابا اليوم ان شاء الله. هذه لونطري كيقولوا لها لو جاردان ديفير، كيروحوا فيها وقت البرد وكيتشمشوا فيها وكيشربوا فيها قهوه، معناتها الشمس عاطيه الفاس وكيرتاحوا فيها. واللي خصكم تعرفوا بانها الدار فيها بزاف ديال الديكورات جايين من الاوروب، ومنها لا بيبوتيك جايه من الشينوا. هذا مكان الاسترخاء اللي متواجد مع جاردان ديفير اللي متواجد فيها البيار ولا بيبليوتيك لاجل الترفيه. جينا نكملوا الزياره ديالنا في لوكوان شيميني اللي متواجدين فيه جوج لي بوف فيهم الماء مغلوقين كيسخنوا وقت البرد، وفي واحد الطبله كانت في الدار موسخه وانا اللي صبغتها وقديتها، وفيه دو طابلو دو تارتيست فرونسي. دابا متواجدين في لاصال ديال التيلي اللي فيها الفوتوي ديال الكوير، فيه الجلسه حنينه، وفي واحد الطبله جايه من مصر، واحد البلاكار جا من الشينوا. حنا دابا متواجدين في الصالون برينسيبال ديال الدار اللي فيه بزاف ديال الالوان الزرقين اللي كيفكرونا في السميه ديال كازا اوسيان. هذا الصالون فيه بزاف ديال الديكورات، منهم جوج بلاكارات جايه من الشينوا، واحد لاكومون جايه من لا فرونس، وهذا الصالون عنده واحد الشوفه زوينه مع لا تيراس كيعطينا واحد المنظر جميل مع لا بيسين والبحر. هاد الصالامونجي
جات من اليونان ومصايبه بفورفورجي والعود، حيت كتفكرنا في الصناعه التقليديه المغربيه. وقت الغداء والعشاء كتعطينا واحد لومبيونس زوين حيت اون فاس مع لا تيراس. حنا دابا متواجدين في لا تيراس ديال الصالون اللي حنا اختاريناه حيت عالي، عنده واحد الشوفه زوينه مع لا بيسين والبحر. وتشوفوا عندنا هاد اللوان زرقين وكري حيت باردين. وعندنا لي شومبر، كل شومبر عنده لا تيراس ديالو باش كل واحد يستغل الشوفه ديالو. حنا متواجدين دابا في واحد الشومبر من لي شومبر اللي عندنا اللي ما كتشوفوه فيه لا سال دو بان، وتا هو عنده لا تيراس ديالو بتي طابل. وعندنا ودرنا هاد لي لومب هادو اختاريناهم عوض ديال الميطال، اختاريناهم ديال الدوم حيت كيعطيو الضوء زوين. وهاد النسر اللي علقنا هزناه تا هو ديكوراسيون وجانا من البرازيل. جينا المغرب en vacances مع تيبو اسوسيي ديالي، وجبتنا ثقافه مغربيه انسبيريتنا بزاف، هكا خدمنا في المغرب. لي كرياسيون ديالي كنخدمهم بشنو كنشوف الطريق، كنبغي نخلط لي ماتير اوريجينال وهكا اللي كان هاول ادوات يوميه الى ديكورات. وكاينين بزاف زبال اليوم، اذا خاصنا نحفظوا على بيع. جاتني الفكره ديال لي بنو ايتاش كنشوفهم بزاف في الطريق، ولي موتيف ديالهم بحال الزليج ملي كان لونهم بالالوان مختلفه. كنصاوب كذلك لي لامب اي لي موبل دو رانجمون بالسنادك. وفي المكتب ديال الهندسه ديالي كندير اجونسمون ديال الديور. كنصاوب كذلك لي لامب ولي موبل دو رانجمون بالسنادك. وفي المكتب ديال الهندسه ديالي كندير اجونسمون ديال الديور. الماده المفضله ديالي هي لي بنو، ولكن كنخدم ايضا بالشامبراير لو رافيا ولي لونغيت دو كانيت خشب رهاج وبواطات ديال الكونسيرف. كاينه جام جديده سميتها اتهم، ستادير بالبنو مودولابل باش كل واحد يصاوب لي موبل ديالو كيف ما بغا. الافكار ديالي كيجيوني على حساب شنو كنشوف وشنو كنلقى وفي الحياه اليوميه، وايضا بالثقافه ديال البلاد. Les trois créations phares ديالي هما لو ترون بوش، لا لامب تارانتولايت و لا لامب بيسيز اوف بيبل. كنصاوبوا لو سور ميزور، لو كليون هو كيشوف الالوان و الطوب اللي بغا. في لي بروجي ديالي بغيت ندير شراكات مع لي فابريكون ديال لي بلو و ديال لي كانيت. بغيت نشارك في الصالونات ديال السيارات وحتى في الملتقيات وطنيه ودوليه.